حكايه النوم، بنام كتير، لا بسهر لحد الفجر. كل واحد له طريقته في المذاكره، ما نقدرش نتدخل فيها. يعني واحد بيذاكر كويس جدا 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 من بالليل الفجر، وبيحب ينام من الفجر لحد الساعه 10 ولا ماشي ماشي. لكن انا هقول لكم نصيحه مهمه جدا جدا جعلتني واصدقائي من الاوائل. اشرح اللي ذاكرته، اشرح اللي ذاكرته، هيثبت في مخك بطريقه غير عاديه. نمره 2، لا يمكن تشرح حاجه مش فاهمها، لا يمكن تشرح حاجه مش فاهمها. فكوني اجيب واحد صاحبي اعمل نفسي كده بخدمه، وانا لئيم، انا اللي عايز احفظ، بعمل نفسي بخدمه. تعال اشرح لك الحته دي، اشرحها له، هتثبت في مخك الى يوم الدين، لحد يوم ما تموت هتفضل ثابته في مخك. الشرح او كتابه اللي ذاكرته لخصه، انا ذاكرت كذا. المذاكره مش قرايه، مش قرايه، شتان بين قرايه وبين مذاكره. انا ممكن امسك قصه اقراها ما بذاكرهاش، بتسلى، تيجي تسالني فيها بعد كده مش هجاوب. طب مين قتل مين مش فاكر. لكن المذاكره مش كده، المذاكره استيعاب. احفظ الكلمه، استيعاب، تستوعب اللي قريته، استيعاب. فده اللي بيخليك من الاوائل. ذاكر حته ما فهمتهاش، ذاكرها تاني، ما فهمتهاش استعين بحد من الاساتذه يشرحها لي، فهمتها اشرحها لواحد. تعال اشرح لك احسن 1000 مره من الاعاده. طبعا الاعاده افاده، هراجع وهراجع وهراجع. نمره 2، اعمل جدول. النهارده هخلص 6 مواضيع. لما الدنيا تتهد ما تنامش الا لما تخلصه. لما الدنيا تتهد ما تنامش الا لما تخلصه. الاستيعاب مهم جدا. تعمل جدول لنفسك، جدول ده مهم قوي قوي قوي. مش جدول بقى تعمل لي جدول من 9 ل 11 هذاكر كذا، ومن 11 ل 2، لا، انا هخلص دول النهارده. جالك اي ظرف، خالك خالتك جاي يزورك وسلمت عليه، هتخلص المواضيع، هيبقى على حساب انك زودت عدد ساعات المذاكره. حذاري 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 من التليفون الموبايل، انه ملعون وبيعمل ادمان. ادمان ده بتبقى غصب عنك. طبعا له جانب ايجابي، له جانب ايجابي طبعا، لكن جوانبه السلبيه عاليه جدا. عايزين نتقي الله عشان اهلنا. خلي بالك يا ابني يا صغير اللي في ثانويه عامه، ابوك وامك مستنيينك غايه ما يتمنوه انك تفرحهم. فرحه الام والاب دي تنعكس عليك. وزي ما قلت قبل كده، الواحد يا بيتعب وهو صغير يا يتعب وهو كبير.